جيرفينيو وضيع. الحظ ينادينا يا ايها الحضور، الحظ يناديكم والدور نصف النهائي يسأل عنكم، الحظ يناديكم والدور نصف النهائي يسأل عنكم. وكذلك كيما العادة غادي نقول l'Algérie فوق، بزاف علينا لحد اليوم دورنا البالون، وين تروح وين تدور احنا عندنا مرفوع. تحيا الجزائر. ارونا معاك الخضرا بغنينا قدامك وعلامنا يجري موراك يجوني وكيما هجنا. ارونا معاك الخضرا بغنينا قدامك وعلامنا يجري موراك، نفرحو بك كيما فرحنا في ام درانا. معاك الخضرا بغنينا قدامك وعلامنا يجري موراك، وعلامنا يجري موراك. تحيا الجزائر، الف شكر الجزائر في النصف النهائي. تسوى شرقي غربي سقسي على شعبي، رافت العلامة يقول FIFA Algérie. نهار ربح بلي cortège، نهار خسارة بلي cortège، كاع الشعب خرج يقول FIFA Algérie. ماكي عندك غاديين ما بغاوكش تكوني حتى وقفنا معاك يا رجال. FIFA Algérie في بلادي الشعب ينادي 1 2 3 FIFA l'Algérie. بلا ما تسقسي علينا شكون ولاد الشهداء جاو يعلموكم بالون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. رانا جيناكم اليوم نبكوكم كنايا باش تعرفوا شكون يكون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. اليوم غادي غني نقول تحيا بلادي، تحيا كاع الشعب و la jeunesse ولاد بلادي، تحيا l'équipe nationale وين ما تكون الشعب يقول، حنا نشعلو في ميجان وانتوما قروهم البالون. تاريخ وحده يشهد ب 2-1 contre الالمان، وقت ما جاب بنومي وقت العصاد الفنان، البيت في السودان فكر مصري والمكان، بالبيت بلا فراغ تاع عنتر يحيى بن درمان. الحضاري شاف غبار العفسة مشي في رباط، العفسة في كريم زياني اللي فتح فتحه من الكبار. ترجع لكريم زياني يرفع من هناك، هيلا من كريم زياني صعبة، هيلا ممتازة. بلا ما تسقسي علينا شكون ولاد الشهداء جاو يعلموكم بالون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. رانا جيناكم اليوم نبكوكم كنايا باش تعرفوا شكون يكون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. معاك يا الخضرا، يا الخضرا ديري حالة، معاك يا الجزاير ديري حالة. هذا الغنية في خاطر رجع ولاد بلادي اللي رفدوا الاعلام بالنجمة وهلال تاع اجدادي. غني عادي انا الخضرا وين تكون، انا المصري اللي مازال ما سقساش حنايا شكون. نتوما لقيتونا بالحجرة وحنا لقيناكم بالورد، بصح معليش في السودان حنا زعزعنا بيكم الارض. قلتوا علينا مكان مكان قيدناكم كي الخرفان، ربي يحفظ خاوتنا اللي وقفوا معانا بأم درمان، وربي يحفظ les joueurs اللي جابونا la victoire، اللي خلاو ليامات souvenir في la mémoire. قواوي وزمام وشمشاوشي في الجول، la défense تاع بوكر عنتر يحيى بلا ما نقول. ما حليش مدحي لحسن la vitesse تاع بالحاج، demi-volée تاع جبور بلي كودات تاع غزال. داخلين لل stade deux par deux زوج بزوج، بالفتحات تاع زياني وال triplé تاع بودبوز. بلا ما ننسو بولحي وغيلاس ويبدا حسن، بلا ما ننسو président راو رابح سعدان. بلا ما تسقسي علينا شكون ولاد الشهداء جاو يعلموكم بالون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. رانا جيناكم اليوم نبكوكم كنايا باش تعرفوا شكون يكون، حنا يا ولاد Algérie، يا ولاد Algérie. الدوك فارس مامي صاحبي le frangin كادير كاسيستم ليداي وكاع اللي رفدوا الاعلام Algérie.